لابد لنا من أن نتذكر بين الحين والآخر صبرا وشتيلا. صبرا فتاة نائمة، رحل الرجال إلى الرحيل، والحرب نامت ليلتين صغيرتين، وقدمت بيروت طاعتها وصارت عاصمة. ليل طويل يرصد الأحلام في صبرا، وصبرا نائمة، صبرا بقايا الكف في جسد قتيل، ودعت فرسانها وزمانها واستسلمت للنوم من تعب ومن عرب رموها خلفهم. صبرا وما ينسى الجنود الراحلون من الجليد، لا تشتري وتبيع إلا صمتها من أجل ورد للضفير. صبرا تغني نصفها المفقود بين البحر والحرب الأخيرة، لما ترحلون وتتركون نساءكم في بطن ليل من حديد؟ لما ترحلون وتعلقون مساءكم فوق المخيم والنشيد؟ صبرا تغطي صدرها العاري بأغنية الوداع، وتعد كفيها وتخطئ حين لا تجد الذراع. كم مرة ستسافرون؟ وإلى متى ستسافرون؟ ولأي حلم؟ وإذا رجعتم ذات يوم فلأي منفى ترجعون؟ لأي منفى ترجعون؟ صبرا تمزق صدرها المكشوف، كم مرة تتفتح الزهرة؟ كم مرة ستسافر الثورة؟ صبرا تخاف، صبرا تخاف الليل، تسنده لركبتها، تغطيه بكحل عيونها، تبكي لتلهيه. رحلوا وما قالوا شيئا عن العودة، عادوا وما عادوا لبداية الرحلة، والعمر أولاد هربوا من القبلة. لا، ليس لي منفى لأقول لي وطن. صبرا تنام وخنجر الفاشي يصحو، صبرا تنادي من تنادي؟ كل هذا الليل لي والليل ملح. يقطع الفاشي ثدييها، يقل الليل، يرقص حول خنجره ويلعقه، يغني لانتصار الأرز موالا، ويمحو في هدوء، في هدوء لحمها عن عظمها، ويمدد الأعضاء فوق الطاولة، ويواصل الفاشي رقصته ويضحك للعيون المائلة ويجن من فرح. فصبرا لم تعد جسدا، يركبها كما شاءت غرائزه، وتصنعها مشيئته، ويسرق خاتما من لحمها، ويعود من دمها إلى مرآته، ويكون بحر، ويكون بر، ويكون غيم، ويكون دم، ويكون ليل، ويكون قتل، ويكون سبت، وتكون صبرا. صبرا تقاطع شارعين على جسد، صبرا نزول الروح في حجر، وصبرا لا أحد، صبرا هوية عصرنا حتى الأبد.